السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من ميجا ستور، وجايب لكم النهارده لابتوب مميز جدا بقاله سنين مشهور في السوق المصري. لابتوب من فئة الورك ستيشن. هو اي نعم وزنه تقيل شوية، بس لابتوب زي ما بيقولوا كده بتاع شغل شوية، تخين سيكا، بس طبعا متوسط سعره كويس بالنسبة للجرافيك كارد اللي فيه. اللابتوب اللي معانا النهارده اسمه ديل بريسيشن 7520 فئة الورك ستيشن، نازل بكارت شاشة 4 جيجا، والبروسيسور بتاعه انتل زينو 1545 ام، وده بروسيسور طبعا هنتكلم عنه كتير ونشوف برده نقارنه بالبروسيسورات الانتل اي 7 يسوى ايه. بس قبل ما نبدا بالحلقه ما تنساش تدعمني باللايك الجميل بتاعك والسبسكرايب، هتلاقيني بقدم لك محتوى جامد جدا بخصوص اللابتوبات الاستيراد خارج. من غير ما نرغي كتير، يلا نبدا بالفيديو على طول. اول حاجه هنبدا بيها هو التصميم وشكل اللابتوب. شكل اللابتوب زي ما انت شايف كده، خامته كلها من الكربون فايبر. هتلاقي بس الحروف بتاعته اللي هي من الجنب دي بتبقى معدن زي ما انت شايف كده، وكمان فتحات التهويه بتاعته من ورا هتلاقي فتحات تخينه جدا. بالمناسبه اللابتوب ده فيه مروحتين، واحده هنا وواحده هنا، دي برده بتساعد في التبريد، وهتلاقي برده فيه مخارج تهويه من تحت برده للمروحتين وللرامات والهارد. بقيه الخامه كلها يعني الظهر كله من هنا من الكربون فايبر، وكمان شاشته معاك لحد 180 درجه اهو. فتحنا اللابتوب للاخر، من هنا برده هتلاقي الخامات دي كلها من الكربون فايبر، وكمان الكيبورد بتاعه كامل زي ما انت شايف كده. بينزل منه نسخ الكيبورد بتاعها بتنور، وفي نسخ الكيبورد بتاعها مش بينور. النسخه اللي معانا النهارده ما فيهاش كيبورد لايت وما فيهاش برده فينجر برينت. كمان الفينجر برينت بتاعته حتى لو موجوده بتبقى رخمه شويه في التعريف بتاعها، مش زي الاتش بي، بتبقى سهله شويه. كمان عندك زراير الماوس، هنا هتلاقي زرارين بتوع الكليكات، ودي برده حاجه مش حلوه قوي يعني، برده على حسب النسخه. بس كل نسخه البريزيشن اللي هي من نوع ال 75 او فئه ال 75 بتنزل بالزرار من هنا، وكمان فيها زراير تحت الكيبورد برده، دي ما اعرفش وظيفتها ايه، بس طبعا ما حدش بيستخدمها يعني. هي والماوس اللي في النص ده اسمه بوينتر. وهتلاقي هنا اللوجو بتاعه اسمه انتل زيون. طبعا شركه انتل بتنتج بروسيسور انتل زيون، وده بروسيسور ورك ستيشن اكتر، وبتنتج كمان بروسيسور انتل اي 7 اللي هو انتل كور اي 3 اي 5 اي 7. دي النسخه اللي معانا نسخه الزيون. هتلاقي في الجنب هنا زرار الباور بتاعه منفصل عن الكيبورد، عشان في نسخ من اللابتوبات بيبقى فيها زرار الباور في الكيبورد، لا ده زرار الباور منفصل عن الكيبورد لوحده هنا اهو. وهتلاقي هنا مكتوب بريزيشن 7520، دي نسخه الديل بريسيشن 7520. هنيجي بقى للمداخل والمخارج بتاعه اللابتوب. هتلاقي من الجنب هنا من الجنب اليمين مكان لاس دي كارد، ده مكان لكارت ميموري، وكمان في مخرج صوت لو برضه عايز تركب سماعات. وعندك 3 يو اس بي 3، ودي مخارج كتير جدا، مش اي لابتوب هتلاقي فيه 3 في الجنب يو اس بي 3. وده مكان اللوك بتاعه، ده عشان لما بيتحط في المحلات عرض وكده بيتربط هنا بالقفل بتاعه. هتبص من ورا هنا بقى هتلاقي هنا مروحه بتاعته، ده مكان التبريد. هتلاقي معظم الوقت دي مطلعه سخونيه من الحته دي، هو بيسحب السخونيه من جوه يطلعها من الناحيه دي. وكمان في مكان للان لو عايز توصل كابل نت. ده غير برضو ان في تهويه هنا للفيجا او للبروسيسور، هتلاقي برضو واحده خاصه للبروسيسور وواحده خاصه بالفيجا، تبريدها برضو بيطلع منها السخونيه. وده مكان الشحن بتاعه، سوكت شحن ديل اللي هو العادي، طبعا بياخد 180 واط او 220 او 240 واط. هتبص بقى في الجنب الشمال هنا هتلاقي مكان لتايب سي، ودي نسخه كويسه جدا فيها تايب سي، بس طبعا عشان تشحنه تايب سي محتاج شحن عالي جدا حوالي 130 واط، وده بيبقى ضعف ثمن ال 180 العادي. كمان هتلاقي اتش دي ام اي ومكان لميني ديسبلاي بورت، وده برضو مخرج شاشه، وكمان في يو اس بي 3 هنا، يعني في 4 مخارج يو اس بي 3 ومكان لتايب سي. لو بصيت على اللابتوب من ورا كده هتلاقي فيه هنا يعني فتحتين، فتحه عشان تطلع البطاريه بسهوله بتدوس هنا، وده بيخليك تطلع البطاريه بسهوله، عشان لو انت عايز تشتغل بالشاحن لمده طويله. في ناس بتحب تخلع البطاريه وتشتغل بالشاحن، هتحط كده اهو يا ريس الكفر وتشتغل بالشاحن عادي. طبعا عايز تحط البطاريه زي ما انت عايز حطها وتشتغل بيها وقت طويل. دي السماعات بتاعته سماعات عاليه جدا، وكمان في هنا مكان لو عايز تفك هنا المسامير دي، لو عايز تفك تبص على المروحه تغير هارد او رامات. ودي برده في نص الحلقه هنفك اللابتوب من جوه ونشوف فيه ايه. بس طبعا قبل ما نشوف المواصفات الداخليه لللابتوب ما تنساش تدعمني باللايك الجميل بتاعك والسبسكرايب، هتلاقيني بقدم لك محتوى جامد جدا بخصوص اللابتوبات الاستيراد خارج. ويلا بقى نفتح اللابتوب من جوه ونشوف مواصفاته ايه. بعد ما فتحنا اللابتوب هندوس ويندوز واكس وبعدين حرف التي، هيجي لك قائمه اسمها تاسك مانجر، تختار منها بيرفورمانس. دي بقى بتجيب لك كل مواصفات اللابتوب حاجه حاجه. اول حاجه هتبص عليها هنا البروسيسور اللي هو السي بي يو، هتلاقي عندك انتل زيون اي 1545 ام في 5، ده 2.9 جيجا هرتز، وده بروسيسور لو انت قارنته بالاي 7 الجيل السابع هتلاقيه اعلى منه بحاجات بسيطه او حتى مساويه، اللي هو الاي 7 الجيل السابع فئه اتش كيو، طبعا مش فئه يو لان دي فئه ورك ستيشن. البروسيسور ده انتل زيون 1545، وده اعلى بروسيسور في الفئه دي. النسخه اللي بعديها نازله في جهاز تاني خالص اسمه 7530، ودي هتبدا معاك من بروسيسور انتل زيون 2176 ام، وده بينزل في الاجهزه ال 7530
30 اللي هي النسخه اللي بعديه اللي هي تعتبر جيل تامن. دي اعلى نسخه في البروسيسور نزلت في الجهاز 7520. هتلاقيها نازله ب4 كور و8 لوجيكال بروسيسور والكاش بتاعها 8 ميجا. نيجي بقى للرامات، وده بينزل معانا برامات 16 جيجا وطبعا قابله للزياده لحد 64 جيجا، حته واحده اهو. يعني هتلاقي الرامات سلوتس يوزد 1 اوف 4، يعني دي حته واحده رامه 16 جيجا من اصل 4 بنكات رامات، والنسخه اللي معايا دي نازله ب4 بنكات رامات، يعني ممكن تركب في كل بنك 16 جيجا، وده بيقبل معاك رامات لحد 64 جيجا. كمان هتلاقي هنا بقى الاس اس دي بتاعه اس اس دي 512 جيجا بايت، في منه نسخ بتنزل ب 256 او 512 طبعا على حسب النسخه اللي نازله. وطبعا في كارتين شاشه، هنلاقي بقى هنا كارت الفيجر الاولاني اسمه انتل ايريس برو بي 580، وده كارت الشاشه اللي هو بينزل مع البروسيسور. ده فعلا اعلى كارت شاشه نزل في اجهزه ورك ستيشن من فئه الانتل، يعني ده كارت شاشه انتل وعالي برده. معظم اللابتوبات الثانيه بتبقى انتل اتش دي 520 او 620 او 630. النسخه اللي معانا النهارده اسمها انتل ايريس جرافيكس 580 بي 580، وده برده كارت مش مهم قوي. احنا اهم حاجه عندنا الكارت الثاني اللي هو انفيديا كوادرو ام 2200، وده برده اعلى كارت نزل في النسخ دي. لو انت بقى حابب الكارت اللي هو 6 جيجا او 8 جيجا، ده كارت بينزل في الاجهزه ال 17 بوصه، انما اعلى كارت نزل في ال 75 10 او 20 هو انفيديا كوادرو ام 2200، وده اعلى كارت. يعني النسخه اللي معايا دي اعلى نسخه في ال 75 20 اللي هي تعتبر اعلى من الجيل السابع، وكمان نازله باعلى كارت نزل معاه اللي هو ام 2200. ده انفيديا كوادرو ام 2200، ده اعلى كارت نزل فعلا بحجم 4 جيجا. ده كارت الاساسي بتاعه 4 جيجا، طبعا بيوصل مع الشير ميموري الى 7 جيجا او 8 جيجا على حسب انت حاطط فيه رامات قد ايه. وطبعا ما ننساش ان اللابتوب نازل بشاشه 15 و6 بوصه زي ما انت شايف كده، فول اتش دي بالوان كويسه جدا، بس للاسف الحروف بتاعتها كبيره شويه، وده زي ما قلنا عشان اللابتوب وزنه تقيل او تخين شويه، او الفئه بتاعته نازله كده بتبقى فئه فيها حواف شويه، فيها حروف من الجنب كبيره، غير النسخه اللي بتنزل زي ال 55 20 او 30 بتبقى الحواف بتاعتها صغيره، انما النسخه اللي فيها 75 10 20 و30 بتبقى الحواف بتاعتها تخينه شويه، ودي برده مش بتضايق ناس كتير. كمان الشاشه بتاعتنا فول اتش دي اي بي اس، الوانها تحفه لو انت برده قاعد بتصمم عليها، فهتلاقيها مريحاك او بتريحك في الشغل الطويل او لو بتشتغل وقت طويل على اللابتوب. ودلوقتي جه ميعادنا ان نفتح اللابتوب من جوه ونشوف فيه ايه. بس طبعا قبل ما افتح لك اللابتوب من جوه ما تنساش تدعمني باللايك الجميل بتاعك والسبسكرايب، هتلاقيني بقدم لك محتوى جامد جدا بخصوص اللابتوبات اللي صارت خارج. ويلا بينا نفتح اللابتوب من جوه ونشوف فيه ايه. هنعمل طبعا شات داون، وهقول لك على اسرع طريقه تعمل بيها شات داون اللي هي ويندوز واكس بعد كده حرف اليو، ده هتلاقيه بيعمل معاك شات داون سريع جدا زي ما انت شايف كده. شات داون اهو. بعد ما اللابتوب عمل شات داون معانا هنقلب اللابتوب كده. طبعا عشان تفتح اللابتوب بسهوله جدا هتعمل كده وتشد دي، هتلاقي اللابتوب ظهر معاك البطاريه تركنها على جنب. عشان برضو تشيل البطاريه هتعمل كده، هتلاقيها برضو اتشالت معاك تركنها على جنب برضو. فهم بس مسمارين وحيدين هتفكهم بكل سهوله باي مفك عندك. هتعمل كده بسم الله، ادي واحد ترفعه تشيله على جنب، وادي التاني برضو ترفعه تشيله على جنب وتسحب دي لورا كده بسم الله. هتلاقي عندك يا ريس بسم الله الرحمن الرحيم ادي مروحتين كبار جدا زي ما انت شايف كده عشان التبريد القوي. هتلاقي واحده خاصه بالبروسيسور وواحده خاصه بالفيجا، ودي فيها سنسور يعني مش معظم الوقت شغاله، دي بس لما بتحتاج تبريد او اللابتوب بيحتاج تبريد. لما مثلا الفيجا بتسخن هتلاقي المروحه بتاعت الفيجا بتشتغل لوحدها وتفصل تاني، وكذلك المروحه بتاعت البروسيسور لما بتحس بالسخونيه الزياده في البروسيسور بتشتغل وبرده بتفصل تاني، عشان برده يحافظ على وقت البطاريه ويحافظ على عمر المروحه انها ما تبص بسهوله لو فضلت شغاله على طول. ده غير طبعا الازعاج ان هم لو فضلت شغاله تعمل ازعاج كبير جدا. كمان هتلاقي هنا بنكات الرامات، عندك بنكين رامات هنا، ودي نسخه واحده 16 جيجا زي ما انت شايف كده اهي 16 جيجا، ودي رامه 16 جيجا حته واحده. ممكن تركب كمان 16 هنا وفي 2 تحت الكيبورد. لو انت برده رفعنا الكيبورد هتلاقي برده في بنكين رامات تاني. كمان هتلاقي مكان الاس اس دي هنا، راكب هنا اس اس دي ان في ام اي، وممكن تركب اس اس دي عادي اللي هو الساتا او اتش دي دي عادي 1 تيرا زي ما انت عايز. يعني النسخه اللي معايا دي بتشيل هاردين. ودي طبعا كارت الواي فاي لو برده لا قدر الله حصل لها عطله او اي حاجه ممكن تغيرها بكل سهوله. وطبعا في نسخ من اللابتوب ده بتنزل بخط، ده مكان الخط بتاعها هنا اهو، ولازم يكون فيها كارت اسمها وان، ودي مش موجوده برده في كل اللابتوبات. النسخه اللي معايا دي ما فيهاش وان، دي لو برده عايز تشغل خط داتا عاملين له مكان الخط بس ما فيهوش الكارته اللي هي بتشغل الداتا. وطبعا دي بطاريه الوقت والتاريخ لو عايز برده فاضت منك وعايز تغيرها بكل سهوله. ودي برده فلات الهارد التاني برده بتتغير بكل سهوله. ودي برده فلاته الشحن، دي سوكت الشحن اهو، دي الفلاته بتاعته واصله هنا. اي حاجه في اللابتوب ده ما شاء الله سهله جدا في تغييرها، يعني عاملينه سهل للناس، مش شرط توديه لحد بتاع صيانه. لو لا قدر الله حصل معاك مشكله تقدر انت تفك الحاجه دي وتحلها وتجيب غيرها على طول بدل ما تدفع تكلفه كتيره، بتجيب ثمن الحاجه بس. ودي ميزه برده كبيره في اللابتوب. هنركب بقى البطاريه تاني بسم الله الرحمن الرحيم. بتركب كده تسمع التكه بتاعتها وتجيب الكفر. بالمناسبه الكفر ده معدن اهو زي ما انت شايف كده، هتقفله تاني من ورا لتحت كده وتزقه لقدام، وبعد كده تركب المسمارين بتوعك بسم الله
ادي واحد وادي التاني. بعد ما قفلنا اللابتوب هنبتدي نشغله وندوس هنا على زرار الباور بسم الله، وادي اللابتوب فتح معانا كمان مره. ودلوقتي جه ميعادنا اننا نجرب عليه برامج والعاب. نزلنا عليه 3 دي ماكس والاوتوكاد وطبعا الفوتوشوب والاستريتور، وفتحنا عليه الاربع برامج مع بعض. ادي 3 دي ماكس وادي الاوتوكاد وكمان الفوتوشوب والاستريتور فاتحين جنب بعض، وما شاء الله برده هنجرب واحد واحد ونخلي برده الاربعه شغالين مع بعض، وما شاء الله كلهم شغالين كويس جدا. الفوتوشوب شغال كويس قوي وكمان الاستريتور وكمان الماكس والكاد شغالين مع بعض. عملنا تصميمات خفيفه بس يعني شغاله كويس جدا عشان اللابتوب ده مخصص للبرامج الهندسيه، فهتلاقي اداؤه وما شاء الله نفسه طويل ومش بيهنج بسهوله. جربنا عليه كمان العاب، نزلنا لعبه اسمها سبايدر مان وبرده شغاله كويس جدا. عملنا الاعداد بتاعتها على المتوسط وما شاء الله شغاله كويس من غير اي تهنيج او اي لاج. بس لو انت حابب مثلا تزود الاداء بتاعها هتضطر تشتري رامه كمان 16 جيجا، يعني تخلي الرامات بتاعه اللابتوب 32 جيجا، هتلاقي اداؤه معاك بقى اسرع بكتير جدا سواء في الالعاب او برامج الهندسيه الثقيله. وكمان بالمناسبه الشاحن بتاع اللابتوب ده نازل بشاحن 180 واط، وده المدرج بتاعه بينزل مش اقل من كده، يعني ال 130 هيشتغل معاك بس هيديك رساله في الاول وكمان هيبقى بطيء في الشحن. المدرج اللي بينزل مع اللابتوب ده 180 واط. في ناس طبعا بتحب الشواحن الكبيره اللي هي 220 و240 واط، بس طبعا دي شواحن كبيره جدا مش اي حد بيوافق بيها في الشراء. الناس كلها مش هتشتري اللابتوب تخين وكمان تاخد شاحن تخين. فالحلو في اللابتوب ده ان انت تجيب له الشاحن ال 180 طبعا الاصلي بتاعه، هيبقى كفاءته كويسه مع الشغل بتاعك. وطبعا انصح ان انت توصل الشاحن سواء بتعمل برامج هندسيه او حتى بتلعب جيمز عشان يديلك اعلى اداء لللابتوب. ودلوقتي جه ميعادنا ان احنا نقول عيوب ومميزات اللابتوب ده. طبعا هنقول لك العيوب الاول بعد كده نقول لك المميزات. عيب اللابتوب ده ان انا شايف مثلا ان الزراير الكليكات بتاعه الكيبورد موجوده على الفاضي ملهاش اي لازمه، كان ممكن يعملوا ليه تصميم تاني. حواف الشاشه حواف تخينه جدا، بس طبعا النسخه دي هي نازله كده كل ال 75 10 و20 و30 برده هتلاقي الحواف بتاعتهم كبيره شويه. النسخه اللي معايا دي ما فيهاش لايت، ما اعرفش هم بيستخسروا في اللايت ليه، حاجه مش هتكلفهم كتير بس بتنفع ناس كتير جدا لو هو بيكتب في ضلمه او معظم شغله في الضلمه. بس طبعا هم بيحبوا يوفروا في حاجات بسيطه جدا انا مش شايفها هتكلفهم حاجه. طبعا مش في كل النسخ اللي معايا دي ما فيهاش لايت. كمان وزن اللابتوب تقيل شويه نوعا ما مش زي بقيه اللابتوبات الخفيفه، طبعا عشان اللاب يعتبر قديم شويه من 2016 او 17 وكمان نص 18 ممكن تلاقي انتاج اللابتوب ده. هتلاقي اللابتوب وزنه تقيل شويه مش سلس زي بقيه اللابتوبات. بس طبعا النسخه دي عشان هي ورك ستيشن فيها مروحتين كبار فطبعا لازم تبقى تخينه شويه او حتى تصميمهم هيبقى كده. المميزات بقى بتاعت اللابتوب ده، واول ميزه ان شاشته 180 درجه، ودي حتى لو انت قاعد شغال او حد تخبط منك اللابتوب هتنزله كده هتلاقي الشاشه عادي معاك، مفصلاته قويه جدا وكمان تبريده قوي جدا. لو انت عايز تشتغل فتره طويله على اللابتوب اللابتوب هيعيش معاك عادي ويشتغل ريندر لاوقات طويله لان تبريده كويس جدا ما شاء الله. كمان في ميزه ان انت ممكن تشيل البطاريه عادي وتشتغل بالشاحن لمده 24 ساعه لو انت عايز تحافظ على البطاريه. وكمان الميزه كمان اللي فيه الكبيره ان هو فيه كل المخارج والمداخل اللي انت ممكن تحتاجها في اي لابتوب، وكمان في مكانين للهاردات لو انت عايز تركب اتش دي مع الاس اس دي عشان التكلفه بتاعتك ما تزيدش. وكمان في 4 اماكن للرامات، بيقبل معاك رامات لحد 64 جيجا. واللابتوب فيه كارتين شاشه وسعره متوسط، مش ناس كتير بتوافق بالوزن بتاعه، بس المضطر زي ما احنا قلنا بيشتري اللابتوب ده لانه بيديك اداء عالي قوي بس مش بيهتم بالشكل. لو انت مش مهتم بالشكل ومحتاج الاداء فانصحك باللابتوب ده. لو انت بقى عايز شكل واداء انصحك بالنسخه الثانيه اللي هي ال 55 20 او 30 او 40 طبعا على حسب البادجت بتاعك. ودلوقتي بقى انا هقول لك متوسط سعر اللابتوب ده. متوسط سعر اللابتوب ده في السوق المصري برامات 16 جيجا والاس اس دي بتاعه 512 نسخه الزيون او الاي 7 الاثنين مش هيفرقوا عن بعض. متوسط سعره حوالي 15000 او 16000 على حسب السوق المصري او سوقه او حتى الحاله بتاعته او التاجر اللي بيبيعه او اللي شاريه او السوق عامل ازاي او الاسعار ماشيه كام. بس انا بقول لك متوسط سعر من 15000 الى 16000 النسخه اللي فيها 4 جيجا فيجا اس اس دي 512 ورامات 16 جيجا. وبكده نكون خلصنا حلقتنا، يا رب تكون عجبتكم واستفدتوا منها كتير. اتكلمنا كتير جدا عن النسخه ال 75 20 النسخه الزين مش الاي 7، بس طبعا النسخه الاي 7 برضو قريبه منها كتير جدا، نفس الشكل يعتبر نفس المواصفات. وكمان شفنا مواصفاته الداخليه والخارجيه وفتحنا اللابتوب وقلنا برضو متوسط سعره كام. يا رب الحلقه تكون عجبتكم، اشوفكم في الحلقه الجايه على خير. كان معاكم احمد من ميجا ستور.